الو، ايوه، في ايه؟ رندا بنتي ممسوكه في سرقه؟ بالراحه عليا، واحده واحده، وفهمني في ايه. ما تعملوا لنا شاي يا رجاله. يا استاذ سالم، فاضل لك كوبايه شاي كمان وهيجي لك تجلط في الشرايين. بس يا بنت بقى ما توجعيش دماغنا. بنت؟ عيب عيب، انا بنت ناس، عيب الرابطه اللي انا فيها دي، انا بنت الجيار بي. ان شاء الله تكوني حتى بنت مين؟ احنا ما عندناش هنا خيار وفقوس. اتفضل يا جيار بي. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، نورت المخزن بتاعنا يا جيار بي. ما تقلقش يا جيار بي، من ساعة الرجاله ما كلمتني وانا نبهت عليهم يشيلوهم على كفوف الراحه، وادي الشنطه بتاعتهم اهي، محدش مد ايده عليها خالص. مش عايز اي حد يعرف اي حاجه عن الموضوع ده. فكوه فكوه، الله يخرب بيتكم، ده اللي انا قلت لكم عليه. شيلوهم على كفوف الراحه، يعملوا فيهم كده ماشي، حسابي معاكم بعدين. دي كده يا رندا، دي اخر ثقتي فيكي. انا مش عارف اعمل ايه علشان اعيش مطمن ومش خايف عليكي. بابي انا بلا بابي بلا زبت، ادخل الاقيكي مربوطه ايد ورجل زي الحراميه مع واحد زي ده، وانا واقف مش قادر اعمل حاجه، وكل ده ليه؟ علشان خايف من الفضيحه. ابي انا ممكن اقول حاجه؟ انت تخرس خالص لغاية لما اشوف هحبسك ازاي من غير ما بنتي تتلط في المصيبة دي. لا يا بابي، كريم مش هيتحبس. لا يا بابي، كريم مش هيتحبس. انتوا بقيتوا تشكيل عصابي بقى، صح؟ انتوا خلاص بقيتوا صحاب. كريم مش هيتحبس. خير ليه؟ شايف انت خايف عليا ازاي؟ هو بيعمل كل ده عشان هو خايف على بنته. وهو عشان خايف على بنته يقوم يسرق؟ لا والله، ونعم الناس يا اخي. افهمني بس، كريم عنده بنت عندها 7 سنين، هما بقى خطفوها عشان يلهوا دراعه فيسرق المحل اللي هو شغال فيه، فهمت؟ يا بنتي مش هو ده اللي انتي اثبتي لمصر كلها بالفيديو اللي انتي عملتيه ان هو حرامي واثبتي عليه التهمه؟ والله العظيم انتي جايه دلوقتي تفهميني ان هو ملاك وانه عمل كل اللي عمله ده علشان خايف على بنته؟ والله العظيم انا ما كنت عارفه، ورحمه مامي اللي ما بحلفش بيها كده. كريم مظلوم، احنا كل اللي احنا عايزين نعمله بس دلوقتي ان احنا ندي لهم الذهب عشان يرجع بنته، بعد كده هو هيسلم نفسه. يا بيه، حضرتك ما تعرفنيش كويس، بس اكيد عارف احساس واحد يتحرم من بنته. ربنا ما يكتبها عليك ابدا يا بيه، سيبنا امشي، والله العظيم ما هنشوف وش تاني، والاستاذه رندا انا مش عايز منها حاجه تاني، ابوس ايدك سيبنا امشي يا بيه، عشان خاطر ربنا سيبنا امشي. انا هسيبك تمشي بس علشان بنتي ما تطلطش معاك في الجريمة دي.